من أروع وأبن وصفات بسبوسة حضرتها لكم اليوم. السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في مطبخ أميرة الشرق. اليوم جبت لكم وصفة البسبوسة اللي طلبوها لي متتبعاتي بحجم عائلي إلا بزوج بيضات فقط، اقتصادية والنتيجة من أروع ما يكون. تجيكم مشربة ومشمخة ومعسلة للقلب، وتجيكم ما تتفتش، تجيكم حبة كاملة مكمولة. إن شاء الله تعجبكم وتجربوها. تنجحوا فيها ما عليكم تشوفوا معايا الفيديو للأخير، وكما عودتوني خليوا لي جيم ورايكم في الكومنتير وبارطاجيوها مع كامل حبايبكم باه يستفادوا. نروحوا للمقادير وطريقة التحضير. نبداو على بركة الله. أول حاجة نحضروها هو السيرو. بالنسبة للسيرو راح نديرو كيس سكر. سعة الكيس اللي استعملته هو 220 مليلتر، أما النصف هو أقل من النصف، غير شوية برك. ديروا كيس ونص من السكر، وعندي زوج كيسان ماء، يعني بنفس الكيس اللي كيلتو به السكر تكيلو به الماء. هنا عندي طرنش تاع ليمون. دركا راح نحركو كل شيء مع بعضاه باه يذوب لي السكر. من بعد رايحه نحطو على نار متوسطه، رايحه نخليوه غير يبدا يغلي، نحسبو 8 دقائق ونطفيو عليه. لازم قبل ما نبداو البسبوسه نحضروا السيرو، هذه هي القاعده تاع البسبوسه. دركا نحضروا البسبوسه. بالنسبه للبسبوسه عندي زوج حبات بيض بدرجه حراره المطبخ، يعني يكونوا راكم جبتوهم من الثلاجة مسبقا. وعندي هنايا أقل من نصف كاس سكر، يعني ماشي بزاف، غير نقصوا شوية برك باه ما تجيكمش يعني البسبوسة تاعكم حلوة بزاف، باه تجيكم معتدلة. وعندي قرصة مليحة تاع ملح. نزيد نضيف مغرفة صغيرة من لافاني. بالنسبة للمغرفة ما ديروش مغرفة تاع قهوة، ديروا مغرفة تاع ديسير. يعني البسبوسة تاعنا هذه راح نحضروها باللافاني وبالليم. كملوا معايا المقادير للآخر باه تفهموا. دونك راح نستعمل الفوي، لا ضرب كهربائي لا والو، غير بالفوي. وانتم محضرين هذه البسبوسة خلطوا مليح مليح حتى يذوب معكم السكر، حوالي 2 دقائق وانتم تخلطوا حتى يذوب معكم السكر. هذا هو السر تاع البسبوسة هذه. شوفوا راه السكر تاعي راه ذاب تماما كما راكم تشاهدوا. دركا نكملوا المقادير. عندي علبة تاع ياغورت. بالنسبة للياغورت البنات تحبوا ديروا علبة ياغورت ولا ياغورت طبيعي. اللي ما عندهاش الياغورت تقدر تستبدلها بالنصف كاس من البن ولا حليب رايب، يعني هذه الوصفة فيها البدائل. نزيدو نضيفوا لها كاس حليب، بالنسبة للحليب يكون دافي. ونضيف ايضا فوق نصف كاس زيت، يعني ماشي نصف كاس، زيدوا شويه فوق النصف كاس. يعني هذو هما المقادير، يعني مديت لكم المقادير مضبوطه. نزيدو نحركوا المقادير كامل مع بعضهم، حركوهم مليح مليح باه يندمج كامل المكونات مع بعضهم. وفي الاخير البنات راح نضيفوا النواشف. بالنسبه للنواشف راح نضيفوا نصف كاس من نواة كوكو، راح نديروها بنواة كوكو والعشاق نواة كوكو. اما السميد، بالنسبه للسميد راهو رقيق خلاص، يعني ماشي المتوسط تاع المقروط، هو رقيق خلاص. عندي كاس الاول تاع السميد. دركا راح نضيفوا الخميرات حلوة. بالنسبة لخميرة حلوة راح نضيف 15 غرام، هذه نصف كيس، يعني 5 غرامات. دوك نزيد نضيف 10 غرامات، يعني المجموع كامل 15 غرام. دونك خلطوا كل المكونات مع بعضها. بالنسبة للسميد راح نزيد نضيفوا كاس الثاني، يعني درت الكاس الاول ونزيد نديرو الكاس الثاني، يعني هادو المقادير كامل مضبوطة. يعني شوفوا القوام تاع البسبوسه ماهوش ثقيله ثقيله وماهيش خفيفه بزاف، يعني معتدله. هذا هو القوام اللي تحصلوا عليه. وفي الاخير البنات راح نديروا عصره تاع ليم. شوفوا حبيباتي، يعني هذه البسبوسه راح تجيكم ما شاء الله بالليم وبالفاني، تجيكم روعه في البنه. وفي الاخير درت هذه الاضافه، درت عطر الليمون، يعني تحبوا تستغنيوا عليه استغنيوا عليه، يعني درتها كاضافه باه يتغير اللون الخليط. بالنسبه هذه الوصفه البنات، يعني وصفه البسبوسه راني درتها في المول الاسطوري، راح نخلي لكم رابط الفيديو في اول تعليق. كاين بعض المتتبعين طلبوا لي يعني السنيوه الكبيره، يعني هذه السنيوه تاع 30 على 25، يعني حبيت نلبي لهم الطلب تاعهم، درتها لهم بالسنيوه الكبيره بحجم عائلي. يعني رايحه تجيكم ما شاء الله، تجيكم روعه في البنه. دركا البنات رايحين ندهنوا السنيوه تاعنا، دهنوها بالمارغرين.
ولا عاد ما عندكمش المارغرين ديروا الزيت، دهنوها بالزيت. شوفوا يعني القوام اللي تتحصلوا عليه ماهو خفيف خفيف خفيف، ماهو ثقيل. يعني هذه البسبوسه راح تجيكم مروعه في البنه، ميم الريحه تاعها ما شاء الله، يعني بريحه الفاني والليمون جات هايله. هنا ستفوا السطح السنيوه تاعكم، يعني كامل ستفوه بهذه الطريقه. في نفس الوقت البنات راني سخنت الفرن تاعي بدرجه حراره 180 درجه، سخنوه مسبقا، ودخلوا السنيوه تاعكم حطوها في الرف الوسطاني وراكم مشعلينها من تحت. بعد ما تشوفوا الحواف يعني حماروا ومن الفوق بدات تحمر، شعلوا لها من الفوق. في الاخير ديروا لها خطوط بالكيردون ولا بالعود الشواء وخبطوها به تجيكم على استواء واحد. هنا البنات بعد ما حطيتها وطابت لي وعطات لي هذا الاحمرار شباب، ممكن تسقيوها بالشربات ولا بالسيرو. بعد الغليان مدة 8 دقائق حطيته يبرد، برد لي السيرو تاعي تماما. درك راح نضيف له مغرفة من اللافاني، يعني رايحة تعطي لي واحد البنة مع الليم، راح تعطي لكم واحد البنة ما شاء الله. يعني خلطوا مليح مليح. دونك راح نشرب البسبوسة تاعي بالسيرو ولا بالشربات اللي تحصلت عليها، راح نسقيها كامل. شوفوا يعني يا البنات، يعني هذه البسبوسه راح تجيكم ما شاء الله، تجيكم مروعه روعه في البنه. هنايا راح نكمل كامل السيرو ونسقيها، يعني مديت لكم كامل المقادير مضبوطه. هنايا البنات بعد ما سقيتها نحطها في الثلاجه تبرد لي تماما ونولي ليها. هنا بعد ما بردت لي البسبوسه تاعي، في الاخير ضيفوا 2 مغارف كبار من المربى المشمش، رايح يعطيكم واحد القروصيه رايحه تجيكم هايله هايله بالذوق تاع المربى المشمش. رايحه نستفها كامل على السطح. واش نقول لكم حبيباتي اللي وصلت لهذه لابارتي من لا فيديو، نقول لك حبيبتي غير خلي لي جيم والله تعليق واش رايك في هذه البسبوسه، فضلا وليس امرا. يعني راكم خاسرين والو، باه يطلع لي الفيديو اكبر عدد من المشاهدين باه يستفادوا. نقول لكم كملوا معايا الفيديو للاخير باه تشوفوا مصداقيه الوصفه. دونك غاليتي راح نقسمها معكم. هنايا قسمتها على 12 مرصو، تحبوا تقسموها قل من هكذا يعني قل من الحبه هذه قسمها لكم الاختيار. وفي الاخير راح نزينوها، انا زينتها بفو بيستاش، تحبوا تزينوها بالنوات كوكو زينوها، المهم زينوا بالشي اللي عندكم. واللي مشتهيه يعني البسبوسه، نقول لك حبيبتي غير نوضي حضريها لقهوه العصر، راهي ساهله بيفيه وانتي محضرتها وتتقهوي بها. شوفوا حبيبات قلبي راح نقطع معاكم مرصو باه تشوفوا مصداقيه الوصفه. يعني هذه الحبه راح نساهموا فيها، يعني ديما نقطعوا الحبه الاولى تتفتت معنا. شوفوا يعني راح تعطينا كامل الحبات راحين يجيونا كامل مكمولين، يعني ما يتفتوش. يعني بسبوسه راح تجيكم كامله مكموله، تجيكم روعه يعني ميم في الشكل في اللون، يعني وتعطي لكم هذا الاحمرار، تجيكم معسله للقلب. نتمنى من قلبي يا حبيباتي تخليوا لي جيم ورايكم في الكومنتير، فضلا وليس امرا. واللي دخلوا اول مره لقناتي نقول لكم مرحبا بكم، ما تنساوش تضغطوا على زر الجرس لكي يصلكم كل جديد من وصفاتي. ماليا نخليكم على خير الى وصفه اخرى. سلام.